المبدعين. المرة اللي فاتت وريتكم انبوكسنج لمنتجات خاصة بالدايموند بينتينج، دي كانت أول مرة أجرب النوع ده من الفن. بعدها وريتكم فيديو تاني عن نصايح اللي أنا من خلال تجربتي ومن خلال ما شفت قبل كده فيديوهات يعني أجنبية وعربية ازاي أقدر أستخدم النوع الفن ده. هسيب لكم لينكين الفيديو في الديسكريبشن تحت. دلوقتي هوريكم المرحلة النهائية لعمل اللوحة، ممكن نعلقها على الحيطة أو نحطها على المكتب. الأول هبدأ أراجع إذا كان في شكل خرز في اللوحة مش متناسق، ممكن تكون طباعة الكمبيوتر غلط أو اللوحة مطبوعة باللون ده بس اللون ده مش متناسب مع الشكل. فأنا هبدأ أشيل الخرزة اللي مش مناسبة وأحط بدلها نوع تاني من الدايموند باللون المناسب. فأنا شلت اللي هو اللون اللي هو الأخضر الأحمر الغريبة اللي هنا دي، وحطيت بدلها لون أصفر يمشي مع شكل الورقة. طبعا في المرحلة دي بيبقى طبعا الشيل صعب جدا، فأنا بستخدم الجفت ده عشان أقدر أشيلها من على اللوحة، لأن اللوحة مجرد ما بنحط عليها الخرزة فبتلزق فيها، فصعب شوية. بعد كده بمسك القلم الشمع اللي هو جاي مع اللوحة وابدأ ألزق بيه الخرزة. بعد ما خلصتها مشيت عليها برول كده بالطول وبالعرض، استخدمت فيها الرول دي كانت بتاعت ستارة قديمة تقريبا، بس كانت يعني مش جامدة قوي بحيث انها تبوظ لي وتحرك لي مكان الخرز او الدايموند، وفي نفس الوقت قدرت تثبت لي الخرز. هقص بقى الاطراف وابدأ احط بقى على اللوحة واثبتها بغيرها. ابدا احدد اتجاهات اللوحه. انا حاططها في نص الخشب بالظبط. اللوحه دي كانت 30 في 40 دايموند بينتنج. انا بعد ما قصيت الاطارات بتاعتها بقت اصغر فهعمل اطار. جربت كذا اطار على الكمبيوتر وكده بالبرنامج الرسام البينت. هحط لكم الصور. وبعدين قعدت اختار في الاخر اكتر لون مناسب لخلفيه اللوحه. حطيت اللوحه في النص وبدات احدد عشان اعمل المكان اللي هعمل فيه الاطار. بقى اخلط اللون المناسب. اكتر لون مناسب كان اللون البني، وابدا الون الحواف وبعد كده هلزق اللوحه. نبدأ نكون اللون. انا اللون ده انا مكوناه قبل كده، هسيب لكم الفيديو ازاي كونت اي لون اكريليك بكونه ازاي بكذا طريقه. فانا هاخد اللون ده وهضيف عليه درجه احمر عشان انا عايزاه بني محمر. كده مهم جدا نخلط الالوان كويس. يعني انا بحطها هنا في الطبق الفوم او الفل ده، بس ممكن تبقى فيه مثلا لون بني على الحراف واللون احمر مثلا في النص، وما اجي اخد بالفرشه بيديني درجه اللون مختلفه. فلازم اخلط كويس جدا جدا تركيب الالوان. وممكن من البدايه انا ما احطش الوان انا مركباها من الاول، اجيب مركز اللون الاحمر ومركز اللون البني على الاساس الابيض على شويه ورنيش واكون اللون. هضيف نقطه لونها اسود عشان تغمق لي اللون سنه شويه، وبعد كده ابتدي اظبط بقى الدرجه زي ما انا عايزاها. واهم حاجه يكون درجات الاطار قريبه الى حد ما من درجه اي درجه موجوده في اللوحه. انا حسيت ان اللون البني انا في العاده ما بحبوش، بس حسيته اكتر حاجه لايقه على خلفيه اللوحه. انا جربت كذا حاجه طبعا في الاول. هحط هنا نقطة من ورنيش المائي عشان تديني لمعة اكتر للوحة، لان من خواص الدايموند بينتنج ان اللوحة اصلا هي بتلمع، فانا كنت خايفة انها تطفي لما احط عليها الورنيش، بالرغم ان هو ورنيش لامع بس ممكن ما يدينيش نفس اللمعة اللي كانت في اللوحة. فبصوا شايفين الدرجة بقت عاملة ازاي دلوقتي؟ الكلام ده من غير حتى اضاءة فلاش الكاميرا. اللون حلو جدا ما شاء الله. بما اننا بنشتغل اكريليك لازم يكون جنبي اي جار فيه ميه، لان الفرش ممكن تبوظ جدا او اي حاجه بستخدمها لو ما حطيتهاش في ميه بعد ما اخلصها بسرعه هتنشف وتبوظ لي الفرش. هبدا اطبق اللون في اتجاهات طوليه بس سريعه شويه، طول وعرض، ما امشيش عليها كتير لان كل ضربه فرشه تعتبر طبقه لون، فممكن تبقى حتت افتح من حتت تانية، فهمشي عليها سريعا بالطول وبالعرض. ولو حاجه دخلت مني جوه الاطار مفيش مشكله، كده كده هتستخبى من اللوحه من جوه. هو خد مني طبقتين، رايح جاي مرة ورايح جاي مرة تانية، عشان ده اساسا خشب MDF، الخشب لسه مش متأسس. فانا لما دهنته كذا مرة فشرب طبعا مع الورنيش مع لون الاكريليك، فبقى الشكل منسق اكتر وشرب بحيث ان هو ايه يديني اللون ما يبقاش اللون بهتان. هسيب الاطار ينشف كويس جدا جدا قبل ما ابدا اشتغل عليه. هجيب غيره اوكي العادي او اي نوع غيره،
بس ما يكونش خفيف قوي لدرجة انه يبقى سايل زي المية، يعني انا بخففه بس بيبقى تقيل سنة. وادهن بقى كذا طبقة، لان اول طبقة زي ما قلت هتشربها الخشب خاصة من الغيرة ويتشبع. تاني طبقة بقى هي اللي هتلزق لي اللوحة. بحاول اوسطنها مكان ما كنت عاملة القلم الرصاص، وطول ما انا يعني بحركها وانا لسه حاطه الغيره فهي سهله جدا، ما تبقاش لسه نشفت جامد عليه. بعد ما بحطها بدوس عليها بايدي كده واثبتها عشان اتاكد بس ان الغيره مسك فيها ما بين الخشب واللوحه. هجيب بعد كده الورنيش المائي اللي هو اللامع، بيبقى لونه ابيض غامق تقيل، بس ما تخافوش هو بعد كده هيجف شفاف تماما. وابدا ادهن بقى في خطوط طوليه وعرضيه، وحتى كمان على الاطار اللي انا عملته، عشان طبقه الورنيش دي تعتبر كنوع من اللاصق ما بين فراغات الدايموند، وفي نفس الوقت بتديني وش حمايه للوحة. طبعا انا بستخدمه في الديكوباج بقالي فتره كبيره، فانا عارفه يعني خواصه بيعمل ايه كويس. بس ما تتفاجئوش من الطبقه البيضاء، يعني هي يعني في خلال اول ساعه الطبقه بتنشف من على الحواف. بعد كده بياخد لها مثلا حوالي 6 7 ساعات او 12 ساعه، حسب اصلا الجو والمكان اللي موجودين فيه، في حراره في بروده. يعني في الصيف لما بستخدمه ما بيقعدش ساعه ساعه ونص ساعتين بالكثير قوي. اللوحه هنا بعد مرور ساعه شايفين جفت من على الاطار ازاي وابتدى يديني لون لامع. هنا بقى بعد اللوحة ما جفت تماما انا سبتها، طبعا سبتها يوم، يعني قلت خليها في الهوا يوم. وبعد كده زي ما انتم شايفين شكلها ما شاء الله جميل جدا. الصورة هنا من غير اي اضاءة او فلاش. هحط لكم الصورة بقى لما شغلت عليها اضاءة او فلاش شكلها هيبقى عامل ازاي. جميلة جدا ما شاء الله. طبعا جمال لوحة الدايموند بيبان من بعيد، واحنا شغالين من قريب مش باين هو شكلها عامل ايه. انا اشتريت اللوحة من شهر 5 ولسه مخلصاها شهر 12. ما كنتش بشتغل فيها باستمرار، يعني كل ما يكون عندي وقت فراغ اشتغل فيها شوية، لان برضو الشغل فيها مجهد حبتين. احيانا بنحتاج يكون في اضاءة، يكون في عدسة فيها ايه بعض الحروف مش باينة. كمان نحافظ عليها من الاتربة، بنغطيها بغطاء شفاف او غطاء بلاستيك كده بيكون جاي معاها. في النهاية اتمنى يعني لو حد جرب الفن ده يكون فن ممتع بالنسبة له، ما يكونش مجهد. وانا راضية بالنتيجة اللي طلعت في النهاية، وشكرا لمتابعتكم.